Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la suite de la séquence 3, lire et produire une affiche. On va commencer. Page 49 et page 50. Langue et communication. Donner des recommandations. شنو هي donner des recommandations بمعنى خصنا نعطيو إرشادات أو لا نصائح. Mettons notre consommation en régime. mettons notre consommation. شنو هي la consommation? La consommation هو الاستهلاك. mettons notre consommation بمعنى نوضعو الكونسوماسيون ديالنا ولا الاستهلاك ديالنا en régime. Qu'est-ce que ça veut dire régime؟ بمعنى واحد الحمية، ولكن ما غاديش ندير له حمية باش يضعف، ولكن ندير واحد الحمية اللي هي واحد النظام ديال الاستهلاك يكون مضبوط. نوضعوا واحد الاستهلاك نتاعنا يكون منظم ومقنن، يعني mettons notre consommation au régime. وهذا واحد الاستهلاك اللي يكون عنده واحد النظام. ف mettons notre consommation au régime غنقدروا نعتبروه كذلك سلوغان، بمعنى واحد الشعار خصنا اننا نوضعوا الاستهلاك ديالنا، نوضعوا ليه واحد النظام. فعندنا هنايا كونسوماسيون ريسبونسابل، بمعنى استهلاك اللي هو خصو يكون مسؤول، استهلاك مسؤول، يعني نكونوا مسؤولين على داك الاستهلاك ديالنا بانضباط وكذلك بنظام. فهذه بالنسبه للكونسوماسيون ريسبونسابل، استهلاك مسؤول. فعندنا هنا la consommation de masse. Qu'est-ce que ça veut dire la consommation de masse؟ هو الاستهلاك بكثرة. الاستهلاك بكثرة عنده واحد النتائج اللي هما épuise les ressources naturelles. Qu'est-ce que ça veut dire épuise les ressources naturelles؟ أنه تيستنزف لنا الموارد الطبيعية، يعني تيستهلكها وتيستنزفها. pollue l'air، تيلوث لنا الهواء. بولي لي سول، يعني حتى التربه كذلك تيلوثها. لي مير والبحار كذلك تتلوث، اي لي ريفيير والانهار كذلك. فتتكون عندنا لا بوليسيون ديال الهواء والتربه والبحار ولي ريفيير، يعني ناتجه عن ماذا؟ ناتجه عن هذاك الاستهلاك اللي بكثره، يعني لا كونسوماسيون دو ماس. من تكون عندنا الاستهلاكات بكثره فتكون عندنا لي ديشي، وهذوك لي ديشي الا جينا غير نحرقوهم فتعطونا لا بوليسيون اللي هي التلوث. تيكون عندنا تلوث اللي تيكون تتعلق بالهواء، تلوث اللي في التربه، والتلوث اللي بالمياه، وكذلك التلوث ديال الانهار. contribue au réchauffement climatique. Qu'est-ce que ça veut dire هاد الجمله هذه؟ وهو اننا خصنا نساهموا في هاد الكونسوماسيون دو ماس كذلك تساهم لنا ولا تسهم كذلك في ارتفاع درجه الحراره ديال المناخ. ريشوفمون كليماتيك تساهم لنا في هذوك التغيرات ديال المناخ اللي تسهم عليهم في ارتفاع درجه الحراره. يعني هاد الكونسوماسيون دو ماس فرا عندها واحد العواقب. هاد العواقب على اش تكون؟ تستنزف لينا الموارد الطبيعيه، تتاثر لينا على بزاف ديال المسائل اللي من بينهم الهواء، التربه، البحار وكذلك الانهار. كاين كذلك المشكل الاخر اللي تتاثر به كذلك انها تسهم فاش في ارتفاع درجه الحراره ديال المناخ. ديتريبيو لا بيوديفرسيتي، وكذلك تساهم في هدم التنوع الطبيعي. كذلك من بين يعني النتائج ديالها هاد لا كونسوماسيون دو ماس عندها نتائج اللي تتاثر كذلك في هدم التنوع الطبيعي. فغادي نشوفوا كذلك tous les étapes de la vie des produits de consommation، يعني جميع مراحل حياة المنتوجات ديال الاستهلاك. المنتوجات courant ont un impact sur l'environnement et la santé، يعني جميع مراحل حياة المنتوجات الاستهلاك الجارية أو المتداولة بيناتنا هكا لها تأثير أو لهم تأثير على البيئة وعلى الصحة. غادي نعودو هاد لابارتي tous les étapes، جميع المراحل de la vie ديال الحياة دي برودوي. هاد لي برودوي هما المنتوجات دو كونسوماسيون اللي تنكونسوميهم، يعني اللي تنستهلكوهم. كورون بمعنى جارية الاستهلاك ولا اللي هي جارية، يعني on
impact sur les environnements et la santé. impact يعني عندهم واحد التأثير على كذلك البيئة والصحة، البيئة ديالنا والصحة ديالنا. L'extraction des matières premières, leur fabrication, leur transport, leur distribution, leur consommation et leur destruction lorsqu'il devient déchet. ما معنى هذا؟ وهو أن l'extraction de matières premières وهو أن استخلاص المواد الأولية، leur fabrication الصناعة ديال هاد المواد الأولية، leur transport النقل ديالها، leur distribution يعني التوزيع ديالها كذلك، leur consommation et leur destruction lorsqu'ils deviennent déchets، وكذلك التوزيع ديالها، الاستهلاك ديالها الكونسوماسيون ديالها، والهدم ديستركسيون وهو الهدم يعني من تمشيو اما تنحرقوها ولا تنديروها في اعماق ديال الارض وداكشي ولا تنهدموها فالى ان تصبح دشي الزبال اعزكم الله. فهاد المراحل هادو كلهم يعني من هنا قلنا جميع مراحل tous les étapes de la vie de produits de consommation، قلنا جميع مراحل الحياة المنتوجات الاستهلاك الجارية courant en impact sur l'environnement et la santé، لها تأثير على البيئة وعلى الصحة. كيف ذلك؟ على هاد النقط هادو عندها تأثير مني تتبدا الاستخلاص ديال المواد الأولية، مني تتمشي للتصنيع، كذلك مني تتمشي يعني النقل ترونسبور، مني تتحول كذلك من الاستهلاك إلى الهدم إلى أن تصبح ديشي. فهناك تأثير يعني في هاد لابارتي هادي جميع المراحل ديال منتوجات الاستهلاك الجارية المتداولة لها تأثير على على l'environnement وعلى البيئة وعلى الصحة. كيف ذلك؟ هادو هما التوضيحات. l'extraction des matières premières استخلاص المواد الأولية، leur fabrication بمعنى التصنيع ديالها، leur transport النقل ديالها، leur consommation الاستهلاك ديالها et leur destruction يعني كذلك distribution يعني التوزيع، consommation الاستهلاك، destruction الهدم، lorsqu'il devient déchet des déchets يعني إلى أن تصبح déchet تصبح الزبال أعزكم الله. فهناك كذلك هنا كاين واحد التأثير ديال هذه المراحل ديال منتوجات الاستهلاك الجارية لها تأثيرات قلنا على consommons moins et mieux. Qu'est-ce que ça veut dire consommons moins et mieux؟ يعني لنستهلك أقل ونستهلك أحسن، لنستهلك أقل إي أحسن إي وكذلك أحسن. فهنا المطلوب الإشارة أن الاستهلاك ديالنا خصو يكون قليل ولكن يكون هكا أحسن، يكون ماشي بالكثرة وبالضياع، يعني أي حاجة تكون مدروسة مقوننة ماشي غير هكاك. فكونسومون موان اي ميو لنستهلك أقل وأحسن. privilégions les produits écologiques et naturels. المطلوب منا أننا نفضلوا المواد ولا المنتوجات الطبيعية كذلك تكون إيكولوجيك، تكون صديقة للبيئة، تكون ما فيهاش الأدوية. فهذا هو المطلوب هنا. عندنا هذه النقطة privilégions les produits écologiques et naturels، أننا مطلوب منا هنايا في هذه الكونسوماسيون موان اي ميو تكون قليلة وأحسن. كيفاش؟ يعني بأننا نفضلوا المواد والمنتجات تكون طبيعية بيو، تكون كذلك صديقة للبيئة. redécouvrons les fruits et légumes de saison et locaux، بمعنى نعاودوا أننا نكتشفوا الفواكه والخضر ديال الموسم وكذلك تكون محلية. كيف ذلك؟ لا بلوبار ولا دابا تيمشي نشريو هادشي ديال السلع الاجنبيه، نتقداو من مرجان، نتقداو من غير يعني من السوق ديالنا، نمشيو نقدروا نبدلوا كاع المدينه. كاين اللي تيسكن في هذه المنطقه يمشي لمنطقه اخرى باش يتقدى. فلا تيقول لك غاديكوفرون لي فروي اي ليغوم، الخضر والفواكه دو سيزون يعني تكون يعني موسميه في ذاك الموسم، اي لوكو في نفس المحل يعني في نفس المنطقه. سي با لابان ان ديبلاسمون نزيدوا لي شارج ديال ديبلاسمون ولا هكا. فكل منطقه تستهلك من الموارد ديالها الطبيعيه، داكشي ديال المنطقه ديالها من خيرات البلاد. هادشي اللي بغاو
يقولوا هنايا choisissons les produits bio et de commerce équitable. choisissons les produits bio et de commerce équitable. كيف ذلك؟ يعني نختاروا المنتوجات اللي هي طبيعية يعني وتكون فيها تجارة منصفة. كيف ذلك؟ يعني أننا من تنجيو بحال غير منطقة تتبيع منطقة حنا في المغرب مكناس تبيع الفاس الخضر وهكا، فتكون هذيك يعني تكون الكوميرس ايكيتابل، يعني هذيك التجاره تكون بيناتهم منصفه لا ضرر ولا ضرار. يعني هذه تعطيها من الخيرات ديال هذه المنطقه، وحتى هذه المنطقه تعطيها. كل منطقه باش معروفه عندنا، كاين اللي معروفه بالتمور، اللي معروفه بالفواكه، اللي معروفه داكشي سيزونيه. فكل منطقه عندها شي خيرات انهم يتم هذاك التبادل ولا التجاره بيناتهم، وتكون تجاره منصفه ما فيهاش ضرر لبعضيتهم، ماشي واحد يستافد وواحد ما يستافدش. فهذه هي choisissons les produits bio et du commerce équitable. نختاروا المنتوجات اللي هي طبيعيه وتكون تجاره كذلك منصفه، تجاره منصفه. achetons des produits avec des emballages recyclables. نشريو المنتوجات مع التعليب، تكون معلبه ولا هكاك نقولوا دي زومبالاج اللي قابل لاعاده التدوير، ماشي تكون يعني سميتو اللي هي امبالاج ديال اللي نستعملوها واحد المره. بالعكس انه ممكن نستعملوها مره جوج حتى لثلاثه، يعني اون لون تيرم. فهذه هي علاش عندنا ريسيكلابل، يعني يكون عندنا فيها اعاده تدوير، اعاده الاستعمال. هذا هو اننا نشريو الحويجات اللي ممكن اننا نقدروا نستافدوا بهم من بعد. شي حويجه بحال شرينا غير واحد لومبالاج خدينا فيه واحد التقديه نقدروا نخليوه في الدار نستعملوه فيه، شي حاجه اللي هكا ما غاديش نرميه، باش ما غاديش نديرو دي ديشي، ولكن غادي نحتفظوا به وغنخدموا به. يعني غيكون عنده واحد الدور عندنا في لا كويزين، يكون عنده كذلك من بعد ما استعملناه وكلينا داكشي اللي فيه استعملناه في حويجات اخرين. داكوغ غادي نشوفوا كذلك réduisons notre consommation d'eau d'énergie. Qu'est-ce que ça veut dire؟ أننا نقصوا من استهلاك. réduisons بمعنى نقصوا notre consommation d'eau d'énergie، نقصوا من استهلاك الماء ونقصوا كذلك من استهلاك ديال الطاقة. optons pour des déplacements plus propres. شنو بغاو يعنيو لينا بهاد الكلمة ديال optons pour des déplacements plus propres؟ فالمعنى ديالها هو اننا خصنا نقوم بتنقلات تكون هادفه. فماشي يعني الا كنا في حاجه اننا نستعمل السياره نستعملوها في حاله ما كانت يعني هذيك البلاصه اللي غادي نمشيو لها قريبه، ممكن اننا نستعملوا الدراجه ولا نمشيو ابيي. يعني هذه علاش قالوا réduisons la optons pour des déplacements plus propres، يعني هادوك اللي التنقلات ديالنا ما يكونوش غير هباء، ما يكونوش يعني فيهم الضياع ديال هذاك الغازوال، هذاك ليسونس ولا هكا. في التنقلات ديالنا تكون بمعنى محسوبه، تكون هادفه، عندنا فيها كل حاجه تكون مضبوطه. arrêtons de jeter donnons réparons réutilisons. يعني arrêtons de jeter يعني نتوقفوا على اننا نرميو بمعنى شنو نرميو دي ديشي. فمثلا تنكون شي واحد اللي غادي في السياره تيرمي شي حاجه هكا، شي حاجه دبيمو، شي حاجه ديال الماكله هكا، فتيقول لك arrêtons de jeter، يعني ما نبقاوش غير نرميو، ما نبقاوش غير دونون، يعني عطيو. يعني حاولوا انكم تعطيو. شنو ما غادي نعطيو، ولكن تيقول لك عطيو للبلاد، يعني حاولوا انكم عوض arrêtons de jeter، عوض ترمي هز هذاك لا بوبيل، هذيك يعني هذوك الازبال لي ديشي رميهم في لا بوبيل، سي با لا بين انك ترميهم. فدونو يعني نعطيو من جات من العطاء، نديروا الحاجه اللي هي مزيانه وهادفه للبلاد. غيبارون نصلحوا اللي كاينه شي حاجه يعني فيها ما يتصلح نصلحوا، نقوموا بالاصلاح. كيف ذلك؟ يعني غير لا بوبيل الا كانت مرميه هكا مقلوبه اننا نوقفوها، مرميه شي حاجه في الارض نهزوها نرميوها في لا بوبيل. فهذه هو الاصلاح. يعني الاصلاح تيبدا مني ومنك ومنها ومن هكا، يعني
تنبداو وحده بوحده بوحده بوحده، فراه غادي يكون الاصلاح جماعي، كل واحد يبدا من نفسه، فهكا تيبدا الاصلاح. غي ريوتيليزون يعني نعاودو نستعملوا الحويجات، كذلك تيأكدوا على هاد ريوتيليزون، نعاودو نستعملوا الحويجات اللي مرات متعدده هكا، تنحيدو وتنيفيتيو بزاف هادشي ديال لي ديجي. كونسومون دو مانيير بلو ريسبونسابل، نستهلكو بطريقه جد مسؤوله، اكثر مسؤوليه. كونسومون دو مانيير بلو ريسبونسابل يعني نستهلكو بطريقه اكثر مسؤوليه، ما نكونوش نستهلكو غير هكاك، ولكن نكونوا مسؤولين، جد مسؤولين على هادوك التصرفات ديالنا ولا على هذاك الاستهلاك ديالنا. فهاد كونسومون دو مانيير بلو ريسبونسابل وهي اننا نستهلكو بطريقه اكثر مسؤوليه. J'observe et je comprends. ألاحظ وأفهم. J'observe l'affiche ci-dessous et je complète le tableau suivant. ألاحظ الأفيش أعلاه وأكمل الجدول التالي. Partie du support بمعنى مكون ديال هاد الدعامة على الأفيش اللي تنتكلمو. وكذلك عندنا لي زيليمون كوريسبوندون هما العناصر المقابلة لهاد لي فراز هادو. فعندنا تام دو لافيش بمعنى الموضوع ديال الافيش. اكت دو بارول الفعل اللفظي ديالو. فراز كي ليكسبريم الجمل المعبره على هذا الفعل اللفظي. فورم دي فراز صياغه ديال هاد الجمل. مويان لينغويستيك يوتيليزي الادوات اللغويه المستعمله. بروبوزيسيون دوطخ مويان يعني اقتراحات ديال دوطخ مويان يعني اقتراحات اخرى. فعندنا هاد لي بارتي هادي تيم دو لافيش. بالنسبه للتيم دو لافيش اللي هو كيف ما قلت لكم الموضوع ديال هاد لافيش عندنا هو كونسوماسيون ريسبونسابل. كونسوماسيون ريسبونسابل اللي قلت لكم هي استهلاك يكون مسؤول، استهلاك مسؤول، هذا هو تيم دو لافيش. اكت دو بارول. اكت دو بارول عندنا دوني دي ريكومونداسيون، نعطيو ارشادات ولا نعطيو نصائح. فهادو هما يعني لاكت دو بارول. فغادي نمروا لي فراز كي ليكسبريم يعني الجمل اللي تتثبتو، الجمل المعبره على هذا الفعل اللفظي. اول شيء عندنا ميتون نوتر كونسوماسيون او ريجيم بمعنى نوضعوا الاستهلاك ديالنا في واحد النظام. كذلك عندنا كونسومون موان اي ميو نستهلكو أقل وأحسن. consommons moins et mieux. Privilégions les produits écologiques et naturels. نحسن الاستعمال ديال لي برودوي ايكولوجيك اللي يكونوا ايكو بمعنى طبيعيين ومصاحبين للبيئه، ويكونوا ناتورال يعني يكونوا ناتورال طبيعيين واصليين. كذلك عندنا ريديكوفرون لي فروي اي ليغوم دو سيزون اي لوكو بمعنى نعاودو نكتشفوا الفواكه والخضر ديالنا الموسميه وتكون كذلك محليه. من بين لي فراز اللي عندنا كذلك عندنا choisissons les produits bio et du commerce équitable بمعنى اننا نختاروا لي برودوي المنتوجات اللي هي تكون اصليه وعندها يعني التجاره ديالها تكون منصفه، كذلك عندنا achetons des produits avec des emballages recyclables نشريو كذلك منتوجات تكون ممكن اننا نعاودوا فيها التدوير. réduisons notre consommation d'eau d'énergie يعني نحاولوا على سميتو على كونسوماسيون الاستهلاك ديال الماء وكذلك ديال الطاقه. optons pour des déplacements plus propres. كذلك عندنا هاد النقطه بس يعني التنقلات ديالنا تكون هادفه، ما تكونش يعني غير تنقلات اللي هي يعني محتاجينش احنا باش نديبلاصاو بالسياره ونديبلاصاو بها، ما محتاجينش اننا نغسلوا الغازوال ونديروا كذلك نستعملوه كذلك فيه غير تلوث البيئه. فيعني هذاك التنقلات ديالنا يكونوا بدقه وكذلك يكونوا اللي هما هادفين، ماشي تنقلات اللي هي غير هكاك.
arrêtons de jeter, donnons, réparons, réutilisons. ماذا نعني بهذه الجمل؟ شرحتهم وسنعاود كذلك سنشرحهم. فهادو كلهم دي فراز كي ليكسبريم هذيك لاكس دو بارول، كلهم تيدخلوا في هاد ليكسبرسيون دو لاكس دو بارول. يعني مثلا عندنا arrêtons de jeter، يعني نوقفوا من الرمي ديال لي ديشي. دونون شنو غادي نعطيو؟ دونون يعني نعطيو، بمعنى نعطيو للبلاد ديالنا هادوك لي ديشي اللي غادي نرميهم، بالعكس نجمعوهم نرميهم في لابوبيل، بركاسه مليوحه نهزوها نوقفوها. فريبارون نصلحوا شي حاجه اللي هي مكسره نحاولوا نصلحوها في البلاد، شي حاجه اللي هي خاسره نعاودوا نقادوها. فعندنا اريتون دو جوتي، دونون، ريبارون، ريوتيليزون، يعني نعاودوا الاستهلاك والاستعمال ديال الحويجات اللي ممكن اننا نعاودوا نوظفوهم. فكذلك عندنا آخر نقطة وهي consommons de manière plus responsable، أننا نستهلكوا بطريقة تكون جد مسؤولة. هادو جميعهم des phrases qui l'expriment هذاك l'axe de parole. Les formes de ces phrases، يعني صياغة ديال هاد الجمل. فعندنا les phrases impératives ou affirmatives. les phrases impératives كذلك les phrases affirmatives اللي غادي نحطوهم في هاد الخانة. moyen linguistique utilisé، يعني الأدوات اللغوية المستعملة. فعندنا des verbes à l'impératif اللي عندنا كذلك غادي ننزلوهم كاملين. هاد لي فيرب اللي عندنا أول فيرب هو mettons notre consommation au régime. عندنا mettons consommons، نديرو هنا mettons consommons، وكذلك privilégions، redécouvrons، choisissons، achetons، réduisons، optons، arrêtons، donnons، réparons، كذلك consommons. فهادو كلهم دي فيرب اللي تيدخلوا لينا دي فيرب à l'impératif، يعني فعل أمرية. كلهم تيدخلوا لنا في هاد الخانة ديال لي مويان لينغويستيك utilisés. غادي نمروا كذلك لي بروبوزيسيون d'autres moyens. هاد لا بروبوزيسيون d'autres moyens فغادي ناخذوها كذلك غير من جو روتيان ريكوموندي، كيفاش بمانيير اخرى، يعني الارشادات بطريقه اخرى. عندنا devoir، pouvoir plus infinitif، كذلك si j'étais toi، à ta place plus conditionnel. les verbes impersonnels مثل falloir ou valoir. فهادو كلهم ممكن اننا نديرو بهم الارشاد، هذا هو الجدول ديالنا مكتوب partie du support، élément correspondant، thème de la fiche consommation responsable، axe de parole donner des recommandations، phrase qu'elle exprime mettons notre consommation au régime، consommons moins et mieux، استهلاك أقل وأحسن، privilégions les produits écologiques et naturels، يعني نختاروا لي برودوي اللي هما écologiques وكذلك يكونوا أصليين naturels. redécouvrons les fruits et légumes de saison et locaux، نختاروا الفواكه والخضر اللي هي موسمية وكذلك يعني محلية. choisissons les produits bio et du commerce équitable، نختاروا كذلك منتوجات اللي هي بيو أصلية وناتورال، وكذلك تكون هذيك التجارات ديالها تكون منصفة équitable منصفة. achetons des produits avec des emballages recyclables، نشريو منتوجات يعني اللي هي معلبة ونعاودوا فيها تكون لأنها تكون تعاود لنا في التدوير نستعملوها مرات عديدة. réduisons notre consommation d'eau et d'énergie، يعني نقصوا من الاستهلاك ديال المياه والطاقة. optons pour déplacements plus propres، يعني يكونوا التنقلات ديالنا هادفين وبتدقيق. arrêtons de jeter، donnons، réparons، réutilisons، يعني نوقفوا على أننا تنرميو. ندونو يعني نعطيو، كذلك ريبارون نصلحو، وريتيليزون يعني نعاودو الاستعمال. consommons de manière plus responsable، نستهلكو بطريقة أكثر responsable،
يعني اكثر مسؤوليه اكثر مسؤوليه. هادو كلهم هاد لي فراز هادو تيدخلنا في لي فراز كي ليكسبريم فراز كي ليكسبريم. اذا غادي نمروا لي فورم دو سي فراز. جل هاد لي فراز هادو دي فراز امبيراتيف اللي هما جمل امريه افيرماتيف، كذلك جمل اللي تعطينا دي انفورماسيون افيرماتيف. مويان لينغويستيك دي فيرب à l'infinitif. قال لك لي مويان لينغويستيك utilisés عندنا les moyens linguistiques utilisés. عندنا des verbes à l'impératif يعني الافعال الامريه اللي هما mettons, privilégions, consommons, redécouvrons, choisissons, achetons, réduisons, optons pour, arrêtons de, donnons, réparons, réutilisons, consommons. هادو كلهم أفعال أمرية. ديجا شرحتهم وعاودت شرحتهم. إذا غادي نمروا باش نشوفوا بروبوزيسيون دو ترو مويان. عندنا ريكوموندي يعني الإرشاد ولا النصح. شنو تنستعملوا فيه؟ لو فيرب ديفوار أو بيان بوفوار بلوس انفينيتيف. بلوس واحد الفعل الانفينيتيف اللي ما تيكونش مصرف، ما تيتصرفش يعني ما مصرفش. جيتي توا ا تا بلاس بلوس كونديسيونيل. تنكتبوا هاد الجمله هذه سي جيتي توا ou bien à ta place في المكان ديالك. الا كنت انت ولا كنت في المكان ديالك زائد واحد الفيرب او كونديسيونيل présent conditionnel. les verbes impersonnels falloir ou bien valoir. فكذلك هادو افعال اللي ممكن تستعملوهم في الارشاد والنصح. اذا كان هذا هو الجدول ديالنا ملأناه يعني كاملا. غادي نمروا نشوفوا الاسئله المواليه. je retiens. La recommandation peut exprimer des manières suivantes. يعني ممكن التعبير على التوصية أو الإرشاد أو النصح بالطرق التالية. لامبيراتيف يعني هما الأفعال الأمرية، صيغ ديال الأمر. كذلك عندنا devoir pouvoir plus infinitif وجب ولا أمكن مع فعل غير مصرف. si j'étais toi à ta place plus conditionnel يعني لو كنت في مكانك بليس واحد صيغه ديال الشرط. وعندنا كذلك لي فيرب امبيرسونيل فالوار الافعال المبهمه لا شخصيه لا ضميريه يعني لازمه مثل لازمه وجب انبغى اكسترا الى اخره. je m'exerce أتمرن. je donne des recommandations أعطي نصح أو إرشاد لي. Petit a, une élève qui veut exprimer correctement en français. الواحد الطفل اللي تيبغي يعبر يعني correctement يعني كل شيء صحيح بالفرنسية. شنو غادي نعطيه كنصح ولا كإرشاد؟ فغادي نقول له tu dois apprendre les principaux mots de vocabulaire et les règles de base de grammaire et encore de conjugaison. فبالنسبة لهاد الولد هذا فغادي نعطيو هاد الجمله tu dois apprendre les principaux mots de vocabulaire et les règles de base de grammaire. غادي نمروا la deuxième phrase. un touriste qui ne sait quel monument historique visiter dans ma ville. يعني واحد الاجنبي اللي ما عرفش اشنا هما لي مونيمون هيستوريك اللي بغى يزورهم في المنطقه ديالي. يعني المآثر التاريخيه اللي عندنا في المنطقه ما عارفين غادي يمشي. فنقول له انا كبروبوزيسيون ولا كنصح ولا كارشاد ولا هذا ولا كغادي ندلو غنقول له je vous recommande la كتبيه elle vous plaira. je vous recommande la كتبيه elle vous plaira. كذلك غنشوفوا petit c un sportif amateur qui veut améliorer ses performances. يعني واحد الرياضي اللي بغى يزيد يتقدم في هادوك التدربات ديالو. كذلك غنقول له il faut que vous entraîner régulièrement. خصك تبقى تدرب يعني بانتظام. بالنسبه لهاد لي ريبونس فغادي نشوفوهم مكتوبه. je donne des recommandations. Tita, tu dois apprendre les principaux mots de vocabulaire et les règles de base de grammaire. ممكن أننا نزيدو كذلك en plus de conjugaison. ونكتفيو بهذه الجملة هذه. Tu dois apprendre les principaux mots de vocabulaire et les règles de base de grammaire.
عندنا petite B. Je vous recommande la كتبية. Elle vous plaira. Je vous recommande la كتبية. Elle vous plaira. Petite C. Il faut que vous vous entraînez régulièrement. خصك تدرب يعني بتواصل ولا كذلك يعني يكون التدرب ديالك منتظم. Il faut que vous entraînez régulièrement. B. Fait parler les personnes qui donnent des recommandations dans les situations suivantes. Petit A. Un pharmacien est une personne qui prend des médicaments sans ordonnance. يعني الواحد الشخص اللي تياخد الأدوية بلا أوردونانس. شنو ممكن أننا نقولوا ليه كنصيحة ولا إرشاد ولا يعني شنو غادي نقولوا له؟ فنقولوا éviter de prendre des médicaments sans ordonnance tout simplement. éviter يعني توقف ولا éviter فخصك تجنب أنك تاخد الأدوية بدون يعني وصفة ديال الطبيب. إذا غادي نمروا نعاودوا نكرروا هذه الجملة éviter de prendre des médicaments sans ordonnance. نشوفوا petite B. Un professeur a un élève pour qu'il passe bien le contrôle continu. فبالنسبة لهاد الجملة هذه واحد الأستاذ لواحد التلميذ باش يدوز هذاك التلميذ الكنترول مستمر. فغيقول له fais tes devoirs, révise et apprends tes leçons. يعني دير الواجبات ديالك révise ديال المراجعة et apprends tes leçons وخذ الدروس ديالك. فغادي يمشيو un père à son fils qui part en voyage. واحد الأب الابن ديالو اللي باغي يمشي يسافر. شنو ممكن يقول ليه؟ Emporte avec toi des vêtements de natation. Il fait très chaud à Agadir. يعني يقول لي جيب معاك الحويجات ديال السباحة راه كاين بزاف ديال الحرارة في أكادير. هذه ما هي إلا جملة يعني من بين الجمل اللي ممكن أنكم تقترحوهم. فممكن أنكم تقولوا جمل آخرين. فغادي نشوفوا un pédiatre a une jeune mère qui vient de donner naissance à un bébé. يعني واحد البيدياتر طبيب ديال الأطفال مع واحد الأم اللي جات باش تاخد يعني mère qui vient de donner naissance à un bébé. فهو غيعطيها نصيحة لهذاك الولد اللي هو عاد جديد والده. Alimentez-vous correctement et prenez soin à votre bébé. يعني alimentez-vous correctement. فتيقول لها خصك تعطي له التغذية تكون correctement صحيحة. Et prenez soin à votre bébé. ودي البال للطفل ديالك. Petite E. Un agent de police a un conducteur qui roule très vite. يعني واحد رجل الشرطة مع واحد سائق اللي تيسوق بسرعة. فشنو ممكن يقول له؟ vous devez rouler moins vite la vitesse en ville limitée. يعني خصك تسوق بأقل من هاد السرعة لحقاش السرعة وسط المدينة محدودة. إذا يعني يقول له vous devez rouler moins vite. La vitesse en ville est limitée. La vitesse en ville est limitée. فغادي نمروا باش نشوفوا الأجوبة مكتوبة. Fais parler les personnes qui donnent des recommandations dans la situation suivante. Petit A. Éviter de prendre des médicaments sans ordonnance. يعني نوقفوا ولا نتجنبوا أننا ناخذوا الأدوية من دون وصفة ديال الطبيب. Petite B. Fais tes devoirs, révise et apprends tes leçons. يعني دير الواجبات ديالك راجع وخذ الدروس ديالك. Emporte avec toi des vêtements de natation. Il fait très chaud à Agadir. Petite D. Alimentez-vous correctement et prenez soin de votre bébé. E. Vous deviez rouler moins vite. La vitesse en ville est limitée. Vous deviez rouler moins vite. La vitesse en ville est limitée. C'est à partir des situations suivantes. Je formule des phrases pour exprimer une recommandation. يعني à partir من هاد les situations اللي عندنا فخصنا أننا نكونوا جمل اللي تكسبريمي لينا اللي تعطينا لا une recommandation. فبالنسبة لهاد les phrases اللي عندنا
à faire des exercices de sport pour rester en bonne santé. شكون قالها واحد بروفيسور دو سبور ا سي زيليف، واحد استاذ ديال الرياضه للتلاميذ ديالو. اذا باش نقولوا حنايا هاد سميتو هاد لي فراز اون ريكومونداسيون، هاد لي زيكسبرسيون اون ريكومونداسيون، فقط غنكتفيو باننا غادي نقولوا هاد لا فراز حتى لسونتي، يعني من فيغ حتى لسونتي، وغادي ايفيتيو هادشي لي اونتر بارونتيز. ففير دي زيكزارسيس دو سبور بور ريستي اون بون سانتي. Faire des exercices de sport pour rester en bonne santé. يعني B. Faire beaucoup de lectures pour mieux écrire. Un professeur de langue à ses élèves. كذلك غادي نيفيتيو هذاك الشيء اللي entre parenthèses وغنكتفيو بالجملة الأولية. Faire beaucoup de lectures pour mieux écrire. 3. Réduire les déchets pour préserver l'environnement. Acteur associatif aux citoyens. يعني غادي كذلك غادي نيفيتيو هادشي اللي entre parenthèses وغنقولوا جملة réduire les déchets pour préserver l'environnement. D. Arrêter de fumer. Un médecin a un patient. كذلك غادي نيفيتيو هادشي اللي entre parenthèses وغنقولوا جملة arrêter de fumer. إلى هنا غنكونوا كملنا جميع الأسئلة ديالنا. Puis d'écrire oralement une affiche. On va commencer. Séquence 3, lire et produire une affiche. Oral, d'écrire oralement des affiches. يعني هنا غادي تكلموا شفهيا. D'écrire oralement des affiches وهو وصف ولا oralement شفهيا واحد الافيش. ففي هاد الافيش هذا عندنا واحد الطفل اللي هو مبتسم، كذلك عندنا واحد الصنبور تيبان لنا ان هاد الطفل يحمل واحد الصابون تيغسل في الايدي ديالو، فهاد الشيء واضح في هاد الصوره. اذا غادي نمروا للخلفيه، تتبنى في الخلفيه واحد الخضار كذلك لو غري. هادو هما الالوان ديال الخلفيه هو لو فون، هو لاغيير بلان. اما بالنسبه لهاد لي فراز اللي عندنا ولا هاد لي تيتر فعندنا سافون تواليت اي روبيني. كذلك غادي نلاحظوا الالوان باش مكتوبين هاد لي تيتر اون غرا، كاين بلو ولكن الالوان ديال البلو هنايا مختلفين، فعندنا بلو ازوران وكاين البلو سيليست وكاين البلو سيرولين. فغادي نمروا لا دوزيام فراز، عندنا لي باز فوندامونتال بور دي زونفون اون بون سانتي. كاسكو سا فو دير؟ عندنا هاد الجمله هادي يعني القواعد الاساسيه لاطفال اصحاء، لي باز فوندامونتال، وهي القواعد الاساسيه pour des enfants en bonne santé، يعني من أجل أطفال أصحاء. غادي نمروا لا تروازيام تيتر لا تروازيام فراز اللي عندنا هنايا، l'appui de l'hygiène en matière d'eau d'hygiène et d'assainissement. فعندنا هاد الجملة هادي qu'est-ce que ça veut dire؟ l'appui de l'UNICEF en matière d'eau، وهو دعم اليونيسف في هاد المسائل ديال المياه والطاقات دينيرجي إذا سانيزم، يعني كذلك في الصرف الصحي. وعندنا هنايا واحد اللوغو ديال اليونيسف. عندنا في هاد ليلوستراسيون ولا في هاد الايماج هادي ولا هاد الفوتو عندنا واحد اللوغو ديال اليونيسف. اذا اللي هو هذا هنا تيوضح لينا اللوغو ديال اليونيسف. كان هذا هو الشرح والتحليل ديال هاد ليماج اللي عندنا. الطفل اللي هو مبتسم، عندنا سافون تواليت اي روبيني اللي هاد التيتر هذا مكتوب الوان بالازرق، ولكن ازرق اللي هو فاتح وكذلك اللي هو فونسي الوان مختلفه. كذلك عندنا لي باز فوندامونتال بور دي زونفون اون بون سانتي، يعني القواعد الاساسيه لاطفال اصحاء. puis de l'UNICEF en matière d'eau d'énergie et d'ancianisme، يعني بمعنى دعم اليونيسف للمسائل ديال المياه والطاقات والصرف الصحي. وفي اخر شيء عندنا واحد اللوغو ديال اليونيسف. فبالنسبه اليونيسف وهي المنظمه اللي تتواجد بالولايات المتحده الامريكيه اللي تتهتم بشؤون الطفل، بحقوق الطفل، يعني برعايه الطفل، بكل ما يهم الطفل. إذن اليونيسف وهي منظمة
اللي تتهتم بحقوق الطفل وكل ما هو تيهتم بالطفولة. j'observe et je comprends يعني j'observe ألاحظ وأفهم. ألاحظ وأفهم. تيتا j'observe les images ci-dessous et je complète le tableau suivant. ألاحظ الصورة ولا الأفيش أعلى وكذلك أتمم الجدول الآتي. فعندنا في هذا الجدول هذا بارتي دو ليماج يعني الجزء اللي تيهتم لينا بالصورة. إليمون كوريسبوندون يعني كذلك العناصر اللي هما تابعين هاد ليماج. عندنا فون كاسكو سافو دير فون قلنا اللي هو الخلفية أو لا الخلفية وكذلك لاغيير بلان يعني الخلفية ديال الصورة شنو عندنا فيها. لي بيرسوناج اللي كاين عندنا في هذيك الصورة. لي زوبجي يعني الاشياء اللي موجودين في هذيك الصورة وكذلك التكست يعني لي تكست اللي هما مكتوبين على الصورة. غننتقلوا للصورة باش نوضحوا اكثر. اذا غادي نجيو نشرحوا الفون ديال هاد ليماج. لو فون ديال ليماج عندنا لو كولور اللي هو داخل ما بين الكري وما بين الاخضر اللي هو غامق. فهذه هي الخلفيه ديال الصوره اللي هي خلف هذا الطفل هذا اللي هو مبتسم. اذا لي بيرسوناج اللي عندنا هنايا عندنا واحد الطفل اللي هو عنده واحد اللون اللي ذو لون اللي اللون ديالو تيظهر على الصوره. كذلك هذا الولد اللي تيبان لينا راه شويه عندنا حتى البيل ديالو راه مقلوب عنده الاوساخ على هاد الشميز ديالو ولا هاد البيل اللي لابس. كذلك تيحمل سافون فهذا هو الطفل. فبالنسبه للبيرسوناج عندنا الطفل لوبجي الاشياء اللي هما متواجدين عندنا سافون عندنا الروبيني عندنا الماء. هادو هما الاشياء اللي هما متواجده. بالنسبه للتكست فعندنا سافون تواليت اي روبيني. عندنا لي باز فوندامونتال pour des enfants en bonne santé وكذلك عندنا l'appui de l'UNICEF et matière d'eau d'hygiène et d'ancianisme وعندنا هاد اللوغو هذا. فبالنسبه هادو هما كل العناصر اللي موجودين لنا على الصوره. اذا غادي نمروا باش نشوفوا الجدول. اذا فيما يخص لو فون الجواب ديالو غيكون على هذا الشكل. يعني كاين عندنا لي كولور ديال لو فون كي دايرين. كاين غري ايفير اللي تيدلوا لنا علاش على البروبليم ديال ليجيان على البروبليم ديال النظافه. هذا هو علاش عطينا هاد الالوان ديال الاخضر والرمادي اللي هو غامق. غنشوفوا لي بيرسوناج اللي عندنا في الصوره. بيرسوناج كيف ما شفنا عندنا واحد لونفون il porte un t-shirt retourné à l'univers usé et sale. يعني هاد الطفل هذا تيلبس واحد التيشيرت اللي هو مقلوب وكذلك usé et sale موسخ. غادي نشوفوا لي زوبجي اللي عندنا. لي زوبجي عندنا بالنسبه لي زوبجي عندنا ان باغي ا روبيني يعني هذيك سقايه ديال الماء وعندنا سافون عندنا الماء. فهادو هما الحويجات اللي متواجدين. فبالنسبه لوبجي ان باغي ا روبيني والسافون واللو يعني هادشي هادو هما الحويجات اللي عندنا من غير الطفل. تكست اللي عندنا فعندنا تكست اللي هو سافون تواليت اي روبيني. سافون اللي مكتوبه بالبلو ازوران. تواليت اللي مكتوبه بلو سيليست. وبالنسبه للروبيني اللي هي مكتوبه بالبلو سيرولين. كذلك عندنا لي تيتر دو لافيش. كي داير هاد التيتر دو لافيش مكتوبه هي سافون تواليت اي روبيني اللي هي ليزيبل تتقرا من بعيد. ليزيبل دو لوان تنشوفوها ونقراوها من بعيد. البوليس ديال لي كاركتير ديالها اون غرا اي دو غران تاي وكذلك بغران تاي. لي سو تيتر اللي عندنا اللي هي في هاد لا فراز ديال لي باز فوندامونتال بور دي زونفون اون بون سونتي. فهذه مكتوبه ماشي بالكرا ولكن اون ماجيسكول ولكن ماشي بالكرا فونسي كيف ما في الاول. فهذا هو السو تيتر. بالنسبه هادو دي انفورماسيون سور لوتور. هادو هما دي انفورماسيون سور لوتور. كاينه هادي ديال لونيسيف لابوي دو لونيسيف اون ماتيير دوريجين اي دونسيانيسم. فهادو كلهم دي انفورماسيون على الكاتب ولا اللي مصايب لنا هاد لافيش هذا. بالنسبه لهادي فهو
اللوغو اللي عندنا كذلك تندخلوه في هاد لي زوبجي، تندخلوه في هاد لي زوبجي. كان هادو هما تو لي زانفورماسيون اللي عندنا في هاد الجدول هذا. اذا غادي نمروا للجواب. فعندنا البارتي دو ليماج اليمون كوريسبوندون. عندنا لو فون، كي داير هاد لو فون يعني الخلفيه. الخلفيه عندنا لي كولور فيها غري ايفر. بروبليم دو ليجيان يعني المشكل ديال النظافه. لي بيرسون عندنا ان اونفون. هاد لونفون كيفاش يعني لا ديسكريبسيون ديالو هنا الوصف ديالو. هاد واحد لونفون il porte un t-shirt ou tourne à l'envers usé et sale يعني مقلوب ليه لي تيشيرت وكذلك راه موسخ et sale. l'objet un baril à robinet savon ou l'eau يعني السقايه ديال الماء وكاين الصابون وكاين لو. تكست ان تيتر. لو تيتر اللي عندنا هو سافون تواليت اي روبيني. هاد الاسم هذا ديال هاد لو تيتر هذا العنوان سافون تواليت اي روبيني كيف ما تيظهر على صورة انه كل كلمة منهم سافون مكتوبة بلون، تواليت مكتوبة بلون، اي روبيني مكتوبة بلون كذلك، يعني سافون بلو ازوران والتواليت بلو سيليست، وبالنسبة للروبيني بلو سيرولان. فهادو هما لي كولور باش مكتوب هاد العنوان هذا. فغادي نشوفوا لو تيتر دو لافيش اللي هو هذا فا اي ليزيبل اي ليزيبل دو لوان، تنشوفوه من بعيد. دي بوليس دو كاركتير اون غرا اي دو غران تاي يعني مكتوب بحروف اللي هما بحروف اللي هما كبار تيتراو من بعيد، وكذلك اون غرا اللي هما كبار. sous-titre عندنا les bases fondamentales pour des enfants en bonne santé يعني القواعد الأساسية لأطفال أصحاء. information sur l'auteur يعني معلومات على الكاتب اللي تدخل في المجال ديال اليونيسيف. هذاك لافيش دو لافيش l'appui de l'UNICEF en matière l'eau d'hygiène et d'ancianisme. فبالنسبة لهذا العنوان هذا اللي هو على حساب دعم اليونيسيف في المسائل ديال المياه والطاقات والصرف الصحي. كذلك عندنا اللوغو. اللوغو قلت لكم هو اليونيسيف. اليونيسيف وهي المنظمة اللي هي من الولايات المتحدة الأمريكية اللي تقوم وتتساند الطفولة. Petite B, j'interprète la fiche en mettant l'ensemble des éléments en rapport. بمعنى أجد تفسيرا للأفيش بربط جميع العناصر ببعضها البعض. J'interprète la fiche en mettant l'ensemble des éléments en rapport. إذن اللي ربط هاد العناصر فيما بينها على هذا الشكل. فغادي نقولوا ان هاد الافيش هادي دارت من اجل تحسيس الناس الاهميه ديال غسل الايدي بالماء وكذلك بالصابون كوسيله للوقايه من الامراض. اذا غادي نقولوا بلي لافيش اي ديسيني ا سونسيبيليزي لي جون ا لامبورطونس دو لافاج دي مان ا لو اي او سافون كوم موين دو بريفونسيون دي مالادي. قلت لكم بلي يعني لافيش هنايا دارت لينا من اجل ماذا؟ من اجل تحسيس الناس باش بالاهميه ديال غسل الايدي بالماء والصابون كوسيله للوقايه من الامراض. لافيش est destinée à sensibiliser les gens à l'importance du lavage des mains à l'eau et au savon comme moyen de prévention des maladies. غادي نشوفوا الاجوبه من بعد كتابيه. Je précise le rôle de lavage des mains pour éviter la diarrhée par exemple. بمعنى قال لك وضحوا دور غسل اليدين لتجنب الإسهال على سبيل المثال. فهنا je précise le rôle de lavage des mains pour éviter la diarrhée par exemple. وضحوا دور غسل اليدين لتجنب الإسهال على سبيل المثال. فنشوفوا الجواب. فبالنسبة لغسل اليدين بالماء والصابون عنده اثار ايجابيه. علاش؟ على نقصان ديال هذاك لا دياغي يعني الاسهال اللي تينقص لينا من عدد المرات اللي تيجي فيهم الاسهال. اذا كذلك من بين
من بين الإيجابيات ديال غسل الأيدي بالماء والصابون كذلك تنإيفيتيو القتل ولا الموت ديال الوليدات اللي هما قل من 5 سنوات. عندنا le lavage des mains au savon contribue à la réduction du nombre de cas de diarrhée. Deuxièmement, cause de mortelle chez les enfants de moins de 5 ans. يعني بالنسبة للوليدات اللي عندهم 5 سنين تيكونوا يعني يقدر يأثر عليهم سلبيا بواحد الدرجة خطيرة لقلة المناعة ديالهم. إذن le lavage des mains au savon contribue à la réduction du nombre de cas de diarrhée. Deuxième cause de mortelle chez les enfants de moins de 5 ans. فبالنسبة هذا هو الجواب ديال السؤال الثاني. غادي نمروا la dernière question. Je fais des recommandations pour sensibiliser les gens à l'importance du lavage des mains et rappelle la journée mondiale du lavage des mains qui a eu lieu le 15 octobre 2008. بمعنى أقدم Je fais des recommandations pour sensibiliser les gens. أقدم نصائح وإرشادات لتحسيس الناس à l'importance لأهمية غسل du lavage des mains غسل الأيدي et rappelle la journée mondiale وتذكير باليوم العالمي du lavage des mains لغسل الأيدي qui a eu lieu le 15 octobre 2008 الذي تم يوم 15 من أكتوبر 2008. فهذا هو المطلوب أننا نقدم نصائح وإرشادات لتحسيس الناس بأهمية غسل اليدين والتذكير باليوم العالمي لغسل اليدين اللي كان يوم 15 أكتوبر 15 من أكتوبر 2008. الجواب على هذا السؤال هذا غيكون كالآتي. lavons-nous les mains avant de passer à table يعني نغسلوا الأيدي ديالنا قبل المرور إلى المائدة. Il faut se laver les mains plusieurs fois par jour avec des savons pendant au moins 30 secondes. يعني نغسلوا الأيدي ديالنا مرات متعددة في كل يوم يعني خلال النهار يعني على الأقل 30 ثانية. Pensez à vos santé. نفكروا في الصحة ديالنا. Les diarrhées, les grippes et les rhumes ne sont pas loin. باللي هاد الأمراض هادو من بيناتهم الإسهال وكذلك السعال وكذلك الريم ne sont pas loin يعني ماشي بعاد علينا. يعني بهاد إلى بقلة النظافة بقلة الغسل الأيدي نقدروا نتعرضوا لهم. Suivez les recommandations de la journée mondiale du lavage des mains pour votre santé et pour les santé de vos proches. يعني suivez les recommandations de la journée mondiale. نتبعوا الاقتراحات والنصائح والإرشادات ديال لا جورني مونديال اليوم العالمي لغسل الأيدي pour votre santé من أجل الصحة ديالنا et pour la santé de vos proches وكذلك من أجل الصحة ديال الأقرباء والأعزاء ديالكم. من بين يعني هذوك النصائح لي ريكومونداسيون اللي غنعطوك كذلك il faut laver les mains régulièrement خاصكم تغسلوا الأيدي بانتظام. كذلك عندنا avant de passer à table il faut se laver les mains pour éviter la diarrhée يعني قبل ما نمشيو للطبلة خصنا نغسلوا الأيدي ديالنا باش نيفيتيو الإصابة بالإسهال. كانوا هادو دي ريكومونداسيون غادي نشوفوهم مكتوبين. Je fais des recommandations pour sensibiliser les gens à l'importance du lavage des mains et rappelle la journée mondiale du lavage des mains qui a eu lieu le 15 octobre 2008. يعني كيف ما شرحت لكم عناطي نصائح وإرشادات من أجل التحسيس بأهمية غسل الأيدي وكذلك التذكير باليوم العالمي لغسل الأيدي الذي كان يوم 15 من أكتوبر 2008. كيف ما قلت لكم أول شيء غنقولوا lavons-nous les mains avant de passer à table نغسلوا يدينا قبل ما نمشيو للطبلة. Il faut se laver les mains plusieurs fois par jour avec des savons pendant au moins 30 secondes. يعني il faut
se laver les mains plusieurs fois. خصنا نغسلوا الايدي ديالنا مرات متعدده ومتكرره خلال اليوم على الاقل 30 سكوند. بونسي ا فو سونتي، نفكروا في الصحه ديالنا. لي دياري لي كريب اي لي روم نو سون با لوان، يعني هاد الامراض راه ماشي بعادين، فخصنا ننتبهوا ونغسلوا. suivez les recommandations de la journée mondiale. Suivez les recommandations de la journée mondiale du lavage des mains pour votre santé et pour la santé de vos proches. كذلك نفكروا في الإرشادات والنصائح ديال اليوم العالمي لغسل الأيدي من أجل صحتنا وصحة الأقارب ديالنا. Il faut laver les mains régulièrement. خصنا نغسلوا الأيدي ديالنا بانتظام. Avant de passer à table, il faut se laver les mains pour éviter la diarrhée. يعني قبل ما نمشيو للطبلة خصنا نغسلوا الأيدي ديالنا باش ما نصابوش بالإسهال. Je retiens. Pour lire une affiche ou une image, je dois bien observer les éléments qui la composent. من أجل قراءة واحد الافيش ou bien واحد الإيماج، واحد الصورة، وجب ملاحظة العناصر المكونة لها. Les interroger afin de dégager le message transmis. كذلك الربط بينهم من أجل استخراج الرسالة الممررة. Je dois également être très attentif non seulement à ce qui est montré, mais surtout ce qui est caché et suggéré par le texte qui l'illustre. بمعنى يعني ما خصنيش ننتبه فقط لداكشي اللي هو مدرج على الصورة، ولكن يعني مي سورتو سو كي كاشي، ولكن الاكثر انني خصني ننتبه لداكشي اللي مخفي، يعني اللي بغات تشير ليه الصورة يعني وتلمح ليه الصورة، ولكن على الخصوص لداكشي اللي هو مخفي ومقترح من طرف الصورة. suggéré par l'illustre le texte et l'illustre، يعني من طرف والموضح من طرف الصورة وكذلك من طرف النص. غادي نجيو لهاد السطر هذا ونركزوا عليه. جو دوا également très attentif، خصني نكون جد منتبه non seulement à ce qui est montré، ماشي على الاقل لهاد الشيء ولا فقط لهاد الشيء اللي هو منزل على الصورة، ولكن mais surtout ce qui est caché، داك الشيء اللي هو مخفي et suggéré par le texte qui illustré. Fiche page 52. On va commencer. Séquence 3, lire et produire une affiche. Je m'exerce. أتمرن. Tita, je décris oralement l'affiche suivante. أصف شفويا l'affiche، يعني هاد الافيش اللي عندنا. بسيس بي je cherche d'autres affiches et je les décris. كذلك أننا نبحثوا على d'autres affiches ونوصفوهم. فبالنسبة لهاد الافيش اللي عندنا، اولا غادي نبداو نيدونتيفيو كذلك ناناليزيو هاد الافيش اللي عندنا. هاد الافيش اش عندنا؟ اولا عندنا واحد لو تيتر اللي هو لا توليرانس ça fait des amis. qu'est-ce que ça veut dire la tolérance ça fait des amis؟ بمعنى التسامح تيمكننا من الصداقات، التسامح تيعطينا اصدقاء. فغادي نلاحظوا ان عندنا في لاغيير بلون كذلك لي كولور اللي عندنا في لاغيير بلون عندنا واحد الكولور اللي هو اصفر. الكولور اصفر علاش شي يسينيفي لينا شنو هو يعني سينيفيكاسيون ديال هذا اللون، كذلك الاشاره ديال هذا اللون علاش يعني لنا هذا اللون. تيعبر لنا دائما اللون الاصفر على الفرح والفكاهه والاشراق، كذلك على الرفاهيه. وفي هذا النص هذا ولا في هذا الافيش هذا تيعبر لنا على الصداقه والاخوه، وكذلك ضروره ديال الاتصال بين الاخرين. دائما هذا اللون الاصفر تيحث على الضروره ديال الاتصال، يعني التواصل والاتصال بين الاخرين. غادي نعاود هاد لا سينيفيكاسيون ديال اللون الاصفر، يعني الدلالات ديال الالوان. فكل لون عندنا تيتنزل لينا في واحد الافيش تكون عنده دلاله، ما تيتحطش هباء، ولكن تيكون عنده واحد المدلول ولا واحد الدلاله. اذا بالنسبه للون الاصفر هنايا، يعني اللون الاصفر تيعبر على الفرح، الفكاهه، الاشراق، الرفاهيه. كذلك في النص هنا تيعبر لنا على الصداقه والاخوه. اذا غادي نمروا على الخلفيه. قلنا الخلفيه فيها واحد اللون اللي هو اصفر، وعندنا كذلك في الخلفيه ديال هاد لافيش هادي عندنا واحد الرجال اللي هما هنا تيبانوا لنا انهم في حاله جدال او خصام، لكن
في الامام ديال هاد لافيش هذا، يعني في الصوره اللي هي تثير الانتباه اكثر، كاين واحد الفتاه اللي هي طويله القامه، كذلك رقيقه القوام، ولونها اللي هو بني غامق. بالنسبه للطفل اللي معها، فهو طفل اللي هو قصير القامه، سمين او بدين، وكذلك اللون ديالو ابيض. فإذا لاحظنا وقارنا بيناتهم، فكاين هناك اختلاف في الجنس، هناك ذكر وهناك انثى، اختلاف في اللون اللي هناك يعني لون اسود ولون ابيض، اختلاف حتى في لاطاي، هناك يعني كاين طويل كاين القصير، اختلاف هناك اختلاف يعني في جميع الأحوال. فرغم الاختلاف اللي كاين ظاهر في الصورة ظاهر في هاد لافيش، إلا أن يعني بالتسامح غادي نقدروا نكسبوا صداقات كيفما كانت، ما عندها ما تتعلق لا بجنس ولا بمذهب ولا بحتى شيء. إذن بالتسامح تيكسر لنا هذاك العائق ديال الغاسيزم، تيكسر لنا العائق ديال اننا ماشي من دين واحد ولا اننا ماشي من جنس واحد ولا. فلا توليرونس، التسامح، تيمكننا من يعني من عمل صداقات صافي دي زامي. فهذا هو العنوان اللي عندنا هنايا. اذا بالنسبه لا ديسكريبسيون اورال، كان هذا هو الديسكريبسيون، يعني الوصف الشفوي لهاد الافيش اللي عندنا. فيما يخص يعني لا ديسكريبسيون ديال هاد الافيش، الا بغينا نديروها على شكل جدول، فغنشوفوا لا بارتي ديال ليماج وكذلك لي زيليمون كوريسبوندون. فبالنسبه لا بارتي ديال ليماج غادي نشوفوا لو فون ديالها كيفاش درنا، قلنا كاين اللي هو بالاصفر، كذلك تنشوفوا لي بيرسوناج اش عندنا هنا. كاينين دو بيرسون اللي عندهم دو تيب اللي هما، وكذلك البو ديالهم ديفيرون. كاين عندنا غارسون وعندنا اون في، يعني دو بيرسون فيهم ذكر وانثى مختلفين ديال اللون والجنس وكذلك في لاطاي. اذا غادي نشوفوا حتى لو تكست اللي عندنا هو لا توليرونس صافي دي زامي. كذلك ممكن اننا نعتبروا هذا اللي هو واحد سلوغون اللي متعلق بواحد لافيش. كاين عندنا سلوغون، كاين عندنا واحد ليليستراسيون، واحد الصوره. اذا هذا هو كل ما تتعلق لنا بهاد الافيش. كانت افيش اللي هي سامبل فقط، فيها واحد التيتر، فيها دو بيرسوناج، كاين عندنا في لاغيير بلون كاين عندنا الكولور اصفر، وكذلك الناس اللي هما تيتخاصموا فيما بينهم، كاين كذلك واحد العلامه ديال التعجب. اذا فيما يتعلق بلو كولور دو فون، يعني الخلفيه ديال هاد لافيش، الخلفيه ديال هاد لافيش، ولا تنقولوا كذلك لو فون، ولا تنقولوا لاغيير بلون هو الخلفيه. الكولور كاين عندنا الكولور جون، اللون الاصفر. كيف ما شرحت لكم ان اللون الاصفر عنده واحد الدلاله ديالو اللي عبرت عليها، انه هاد اللون تيعبر لنا على الفرح، الفكاهه والاشراق، وكذلك تيعبر لنا هنايا في هاد لافيش على الصداقه والاخوه وضروره التواصل مع الاخرين لكسب صداقات، باش بهاد الخصله ديال التسامح، بالخصله ديال التسامح. اذا قلت بلي الكولور جون سي لو سيمبول دو l'amitié et la fraternité. Il témoigne de besoin de contact avec les autres. Qu'est-ce que ça veut dire؟ قلنا بلي الكولور جون هو تعبر لنا على الصداقة والأخوة، وكذلك ضرورة الاتصال مع أو التواصل مع الآخرين. فهذا بالنسبة للسينيفيكاسيون، يعني الدلالات ديال هاد الكولور جون بالنسبة لهاد لافيش. كذلك غادي نشوفوا الخلفيه. كذلك شنو عندنا في هذه الخلفيه؟ عندنا هاد الجروب دي زوم. شنو تيبان لينا في الصوره؟ انهم سو ديسبوت اونتر او، يعني تيتناقشوا فيما بينهم، كاين هناك نقاش او جدال فيما بينهم. كاين واحد الجروب ديال لي زوم كي سو ديسبوتون اونتر او. غادي نشوفوا كذلك لي بيرسوناج اللي عندنا في هاد لافيش. قلت لكم كاينه اون في اي ان غارسون. سو سيرون لا مان، يعني اللي هما اللي تيسلموا على بعضياتهم. لا في كي دايره هاد لا في هادي دو كولور برون غراند اي مانس، اللي اللون ديالها بني، اللي هي كبيره كذلك، ومانس رقيقه طويله
ورقيقة. بالنسبة للولد ان غارسون دو كولور بلون، اللون ديالو ابيض، كور اي ايبي، يعني قصير وغليظ، قصير وغليظ. هذا بالنسبة لا ديسكريبسيون ديال هاد لي دو بيرسوناج اللي عندنا. بالنسبة لو تكست، فعندنا تو سامبلومون عندنا لا توليرونس ça fait des amis. لا توليرونس قلت لكم باللي هي التسامح، ça fait des amis، يعني تيسمح لينا ان ولا تيمكننا من الصداقات، تيفتح لنا باب الصداقات، تيكون هناك يعني بالتسامح ديالنا مع الاخرين تنكسبوهم، فما تيكونش هذاك التضاد ولا يعني داك العكوسات باننا تنفقدوا الاصدقاء. بالعكس، بالتسامح بالطيبوبه تنقدروا اننا نكتسبوا اصدقاء كيفما كانت اللون ديالهم ولا العنصر ديالهم ولا الجنس ديالهم. فهكا بلا توليرونس بالتسامح تتمكننا هاد الخصلة من التعرف وعمل صداقات مختلفة. اذا كان هذا هو التحليل ديال هاد لافيش. اذا غادي نشوفوها مكتوبة partie de l'image élément correspondant. فبالنسبة للبارتي دو ليماج عندنا فون بيرسوناج و تكست. بالنسبة للفون couleur jaune. Le couleur jaune, c'est le symbole de l'amitié et la fraternité. Elle est témoigne de besoin de contact avec les autres. كما قلت لكم أنه تعبر على الصداقة والأخوة، كذلك إلى ضرورة التواصل مع الآخرين. كان هذا هو لا سينيفيكاسيون ديال لو كولور جون. غادي نشوفوا الخلفيه كذلك فيها واحد الجروب ديال لي زوم، واحد المجموعه ديال الاشخاص الرجال اللي هما تيتناقشوا فيما بينهم. ان جروب دوم سو ديسبيتون اونتر او، اللي هما تيتناقشوا فيما بينهم. لي بيرسوناج، لي بيرسون اللي كاينين اون في اي ان غارسون، كاين واحد البنت وواحد الولد، سو سيرون لا مان، اللي هما يسلموا على بعضيتهم، يعني هذاك الطفل وهذيك الطفله اللي تيتسالموا بالايدي. لا في كيدير هاد لا في اون في دو كولور برون غران امانس، البنت اللي هي الفتاه اللي هي بالكولور برون غران امانس. كذلك عندنا الغارسون دو كولور بلون كور اي ايبي، عنده اللون ديالو ابيض قصير وغليظ. كانوا هادو المواصفات ديال البنت وكذلك المواصفات ديال الغارسون. بالنسبه للتكست عندنا ان سول تكست اللي هو لا توليرونس ça fait des amis، يعني التسامح يكسبنا الأصدقاء، والتي يسمح لنا التسامح يصنع الصداقات. يكسبنا الأصدقاء أو التسامح يصنع الصداقات. إذا كان هذا هو يعني الريزومي ولا الملخص ديال هاد لافيش. إذا بالنسبة دائما تنشوفوا أي أفيش تنقلبوا على لو ميساج فييكولي. أشنا هو لو ميساج فييكولي في هذا النص هذا؟ فبالنسبه لو ميساج فيكولي باغ هاد لافيش هادي، بالنسبه لهاد لافيش وهي انه رغم اختلاف، يعني لا من حيث الجنسين، لا من حيث الجنس ولا من حيث اللون ولا من حيث يعني لو تيب ولا من حيث اي حاجه اللي تتبان لكم هنايا الفرق ما بيناتهم ذكر وانثى ولا اسود وابيض ولا طويل وقصير ولا، فكاين هنايا الاختلاف اللي هو تيبان. فرغم هاد الاختلافات اللي تلاحظوا واللي هما حيحاولوا انهم يمروها لنا في هاد لافيش هذا، فرغم ان هاد الاختلافات الموجوده ولكن الحاجه الوحيده اللي هي ستكسر هاد الاختلاف الا وهي التسامح. فبالتسامح يعني تنكسبوا صداقات برغم هذاك الاختلاف ديال اللون ولا اختلاف الجنس ولا اختلاف اي حاجه بالتسامح. اذا le message véhiculé par l'affiche et que malgré la différence des personnes, des races et des couleurs, il faut faire preuve de tolérance. Avec tolérance, on vit l'amour, la fraternité et diverses amitiés malgré la différence. بمعنى أن et que malgré la différence des personnes، برغم اختلاف هاد الأشخاص، des races كذلك الأجناس، des couleurs باختلاف الألوان، il faut faire preuve de tolérance، يعني أننا
نتمسكوا بهذا التسامح ديالنا. هذا التسامح اللي هو يعني انفي اللي تعطينا الحب، اللي تعطينا كذلك الصداقه والاخوه، وتينمي فينا روح الاميتي مالغري لا ديفيرونس، برغم الاختلاف، برغم الاختلاف. اذا هاد لافيش هادي تتحط لنا على التسامح، ثم التسامح برغم الاختلاف في الجنس، وبرغم اختلاف في اللون، وبرغم اختلاف كذلك لي بيرسون ولا لي كولور ولا لي غاس. فتنكسروا هذا الاختلاف هذا باش بلا توليرونس، بالتسامح اللي تيمكننا مناش من اننا تنديروا صداقات، اللي تيأهلنا اننا تنديروا صداقات وتتكون صداقات اللي هي حقيقيه ودائمه. اذا غادي نشوفوا الجواب. Le message véhiculé par l'affiche est que malgré la différence des personnes, des races et des couleurs, il faut faire preuve de tolérance. يعني برغم الاختلاف ديال الأشخاص وكذلك الأجناس والألوان، لازم أننا نتمسكوا باش بالتسامح. Avec tolérance on vit l'amour، يعني بالتسامح غادي نعيشوا المحبة. La fraternité كذلك الأخوة et divers amitiés ومختلف الصداقات malgré la différence، رغم الاختلاف. إذا كان هذا هو الرسالة الممررة في هذا الأفيش. Petite B, je cherche d'autres affiches et je les décris. بالنسبة لهاد بتيت بي فغادي نحاول ننزل لكم واحد الافيش اللي غادي تخدموا عليها، تتعلق يعني بلا كورونا فيروس، يعني في 2020 غادي نحط لكم واحد ليماج اللي هي سامبل، وغتحاولوا انكم تخرجوا وتكتبوا كيف ما دوزنا في هذا الافيش هذا. فغادي تكون سامبل فقط، غادي نعطيها لكم كوم كوا ما فيهاش بزاف ديال لا ديسكريبسيون، ما فيهاش بزاف ديال لي كومبوزونت اللي هي فاسيل. حتى الا بغيتو ديروا لا اون بتيت ريشيرش يعني سور انترنت، فحاولوا انكم باش تجيكم سهله هذيك لافيش اللي تخدموا عليها، خذوها تري سامبل، اما تتكون من واحد العنوان ولا عنوانين، وحتى تكون سامبل انكم تقدروا بالزربه تعمروا كل حاجه اللي هي تتخصص بها. اذا يعني قد ما خديتوا واحد لافيش اللي هي كومبليكي وفيها بزاف ديال العناوين والهكا، فتتاخذ منكم بزاف ديال لي ديتاي. قد ما خديتوها سامبل وبغاف، قد ما تكون سهله عليكم. اذا كان هذا غير واحد الاشاره وباش تعرفوا تختاروا لي زافيش ديالكم. غادي ناخذ باغ اكزومبل هاد لافيش كوفيد 19 pour se protéger et protéger les autres، يعني من اجل اننا نحميو ريوسنا ونحميو الاخرين. 2020-2021 porte du masque obligatoire، يعني سنة 2020-2021 إلزامي وإجباري أننا نديرو هاد لي ماسك. فخدموا فحال هاد المواضيع هادو اللي هما يعني مواضيع الساعة. فكان هذا واحد الافيش اللي حاولت أن ننزل لكم، لربما تقدروا تخدموا عليه. فكان هذا فقط اختيار، ممكن أنكم إلا احتاجيتوا هاد لافيش هادي فاطلبوها في لي كومونتير أنني ننزلها لكم في الفيسبوك. Écrit produire une affiche. J'observe et je comprends. ألاحظ وأفهم. Sujet. Tu produis une affiche pour sensibiliser le public contre les dangers du tabagisme. يعني غادي ننتجو واحد الافيش من أجل تحسيس يعني العامية ضد الأضرار ديال التدخين. فعندنا بتيتا جو لي لو سوجي، غادي نقرا سوجي. B. Je dégage la tâche à effectuer. نستخرج يعني لي تاج اللي خصني نعمل بهم. C. Je mobilise les ressources appropriées. وكذلك نبحث على المراجع الخاصة بهم. فغادي نحاول انني ننزل لكم كذلك واحد لافيش اللي تتعلق باش بالطباجيزم. فغادي ننزلها لكم واحد الفوتو اللي صيبتها، وغادي ننزلها لكم باش تفيدكم في هذا الموضوع هذا. كوم كوا الا احتاجيتوها غادي ننزلها لكم، كذلك الا طلبتوها لي في كومونتير غادي ننزلها لكم باغ فيسبوك باش حتى الا احتاجيتو انكم تيليشارجيوها. هذه من جهه. اما بالنسبه
كيفاش غتخدموا هاد السوجي هذا ولا غتخدموا هاد العناصر هادو، فغادي نخدمهم معكم بهاد الطريقه اللي هي سامبل. فبالنسبة للسوجي ديال tu produis une affiche pour sensibiliser le public contre les dangers du tabagisme. فبالنسبة لهاد السوجي هذا فحاولت انني ننزل لكم هاد لافيش ونجمع لكم فيها بزاف ديال يعني المسائل اللي غادي تهم هاد الموضوع هذا. اذا درت كعنوان اللي هو بالخط العريض فيمي تو، يعني التدخين يقتل باللون الاحمر. كان هذا هو لو غروند تيتر. غادي نمروا فعندنا في هاد لافيش هذه كذلك عندنا لا مارج هي اللي مكتوب فيها ستوب، وكذلك في هذيك سيجارات اللي تيتوضح فيها ان على شكل شخص اللي تيتوفى. الرسالة منها هو أن هاد السيجارات تتعني الموت البطيء للأشخاص. فكذلك عندنا كعنوان fumer tue، كذلك عندنا arrêter de fumer c'est préserver sa santé، يعني من أجل الحفاظ على الصحة ديالك. Le tabagisme fait plus de 8 millions de morts chaque année dans le monde. يعني هذا التدخين هذا تيعطينا 8 ديال المليون ديال الموتى خلال السنة في العالم. فكانوا هادو هما العناوين اللي عندنا في النص في هاد لافيش هادي. بالنسبة للفون كان اللون ديالو أسود، الدلالة ديالو على حساب لو بروبليم دو فيمي. بالنسبة لي بيرسوناج اللي عندنا un seul personnage اللي هو un homme et emprisonné entre des bras à cigarette، يعني مسجون بقضبان ديال السيجارات. أما بالنسبة للمارج اللي عندنا في هاد لافيش ففيها ستوب، وكذلك فيها الفوتو ديال فيمي اللي تتحرق على شكل بيرسون. فهادو هما لي زيليمون وكذلك لا بارتي د ليماج اللي غادي نشرحها لكم على حساب الصوره اللي غادي ننزل لكم ديال لافيش اللي غتقدر تساعدكم. فبالنسبه لا بارتي د ليماج فعندنا لو فون كي داير، يعني كي داير هذاك لو فون ولا لاغيير بلان ولا الخلفيه كي دايره. الكولور ديالها كان بلو نوار، بروبليم دو فومي. لي بيرسون كاين واحد لوم اي امبريزونيي اونتر لي بغا ا سيجاريت، يعني اللي هو مسجون بهذوك لي بغا ديال السيجارات، يعني القضبان ديال السيجارات. لوبجي كاين عندنا هو السيجاريت ولا تاباك. لو تكست فعندنا لو تيتر فيمي تو، عندنا هذاك يعني التدخين يقتل. الكولور اللون ديالو اللي هو بلو روج. العناوين ديال النص فعندنا لو تكست كاين العنوان ديال لو تيتر اللي عندنا فيمي تو، يعني التدخين يقتل، اللي كان بالكولور روج باللون الاحمر. ليزيبل دو لوان اللي تيتقرا من بعيد. الكاركتير اون غرا اي اون غران تاي، كذلك الحروف ديالو اللي هي كبيره وبالخط اللي هو بالعريض. سو تيتر عندنا اريتي دو فيمي سي بريزيرفي سا سونتي، يعني نتوقفوا على التدخين من اجل حفظ الصحه ديالنا. الكولور نوار اللي مكتوبه باللون الاسود بوليس دو كاركتير اون غرا اي دو غران تاي. كذلك بالنسبه للعنوان الاخير اللي عندنا لو تاباجيزم في بلو دو 8 مليون دو مور chaque année dans le monde. الكولور ديالو بلو يعني باللون الازرق. فكذلك عندنا في هذيك لافيش عندنا واحد لا مارج كيف ما تنشوفوا الاوراق ديالنا، فعندنا اون مارج في هذه الورقه هذه. فعندي هاد لا مارج، يعني هاد البلاصه اللي فيها هاد الخط الاحمر اللي هنا، فهذه تتسمى لنا لا مارج. اذا حتى في هذيك لافيش اللي نزلت لكم كاينه واحد لا مارج اللي مكتوب فيها ستوب، وكاينه فيها واحد الفوتو ديال واحد لا سيجارات اللي هي يعني بحال تسوحي بالموت البطيء لهذاك الشخص اللي تيتناولها، الموت البطيء لهذاك الشخص اللي تيتناول هذيك السيجارات. اذا كان هذا واحد موديل اللي خدمته لكم كوم كوا باش تعرفوا كيفاش تخدموا
تنتوما هادوك لي زافيش اللي غادي تنزلوا. Je retiens. Pour produire une affiche pertinente, je dois faire attention. يعني من أجل إنتاج واحد لافيش اللي يكون دوسيلا je dois faire attention. خاصني ننتبه. Faisez attention. Au choix de l'image et des couleurs. ليش خاصني ننتبه؟ الاختيار ديال الصورة وكذلك للألوان. كيف ما سبقت وتكلمت معكم على حساب لافيش ان الاختيار ديالكم ديال لافيش ما خصوش يكون هباء، خاصو يكون مدروس. خاص هذاك الشخص اللي غيختار واحد لافيش يكون مؤهل انه يستخرج منه جميع لي كومبوزونت. دونك ناخذوه يكون سامبل باش نخرجوا لي كومبوزونت اللي فيه يجونا سهل. اذا Pour produire une affiche pertinente, je dois faire attention. من أجل اختيار واحد الافيش اللي يكون دوسيلا خصني نكون attention، يعني نكون حذر. Au choix de l'image في اختيار الصورة وكذلك في اختيار الألوان. À la formulation d'un texte pertinent qui accompagne l'image. Qu'est-ce que ça veut dire؟ بمعنى صياغة النص ذات صلة qui accompagne l'image المرفوق بالصورة. كذلك عندنا au caractère suggestif de l'affiche، الشخصية الذاتية ديال هاد لافيش. فهادو هما لي بوين اللي خصنا نديرو فيهم attention. Pour produire une affiche pertinente, je dois faire attention. باش ندير واحد لافيش اللي هو يكون دوسيلا كيف ذلك؟ دوسيلا يعني يكون هادف، يكون واحد الافيش اللي هو يكون ينفو تشوفي سلوغون ولا تشوفي ليماج تفهميه. هذاك لافيش تيوحلنا بواحد، تيمرر لينا واحد الرساله، ينفو تنشوفوه تتمر لينا عبره واحد الرساله. اذا pour produire une affiche pertinente, je dois faire attention. ندير واحد الانتباه، نتابلاش غادي نتابه لو شو دو ليماج، لاختيار الصوره وكذلك الالوان. à la formulation d'un texte pertinent qui accompagne l'image. الواحد كذلك الصياغه ديال واحد تكست بيرتينون اللي يكون دوسيله كي accompagne l'image، اللي تيكون مرفوق تابع ليماج. كيف ما قلت لكم لا توليرونس سا في دي زامي، يعني هذاك اشنا هي ديك لا توليرونس سا في دي زامي، هذاك هو لو تكست بيرتينون، هذاك هو لو تكست اللي هو عنده صله بالايماج، عنده صله وعنده علاقه بهذيك الصوره. au caractère suggestif de l'affiche، شخصيه ذاتيه ديال لافيش. كان هذه هي لا باج 52، يعني غادي نشوفوا ان شاء الله تعالى 53 فيما بعد. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas, avant de quitter ma vidéo, de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde. À la prochaine vidéo.